الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. الآخرة خير لك من الأولى. سوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. وجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم. سبحان الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمنت بالله صدق الله